اوف، حيوان، انت مو حيوان، انت مو حيوان. لك ما حسيت قلبي مثل ما حسيت اولادي. هذا الحيوان السمنة يوبات يطلع برا بالشارع، فمن طلع برا بالشارع جيت خابروني بالشغل انا مالتي، قالوا يا بابا كلب شو يذب سلاج من حلقة ويطلع من طبيب ماي يطلع دم. فمن سمعت بالخبر عفت الشغل مالتي وجبته واجيت. هذا الحيوان ما مأذي لاحد، يعني ما مأذي انسان، حيوان اليف حامي الناس، حيوان هالاذيه هاي إله لوش، هاي الاذية لوش. حسبي الله ونعم الوكيل عليكم. شنو صار؟ طالع برا خطيه ذاب لي اكل السم. سم ذاب لي؟ صار له شنو عندكم؟ 8 سنوات، 10 سنوات. موجودة تبكي عليه. ذاك لك والله قام تقول هذا يباله. اليوم ضربت اجانب بالمنام، هاي شو وياي؟ كسر السنة، ليش تكسر السنة؟ لا مش يصير فاتح حدنا يبكي مثلنا. ميت ولدي ما يتلقون لي وين تلقاه. يطلع برا نسوان اطفال كذا تريد تفوت بالشارع كانه يحس بيهم يخافون من يمه، ويجي شو يسوي؟ يفتح الباب ويطب جوا، يشوف الناس تطلع يلا يطلع برا ثانية يقعد الباب يفوت جوا بالبيت خطيه، يطلع برا يباوع يباوع على العالم كانه مو احس بيه مو حيوان، كانه هو صحيح كلب بس عقليته وحنيته اكثر ما يملكها. خاف احكي يقول عادة ديبا، اكثر ما يملكوها هواي ناس بشرية ما عندهم محنة وما عندهم رحمه بقلوبهم. مقابل الباب اللي يطب لما الناس، مو يسمع الناس تبكي هو يبكي، حيوان يبكي. نعطيه اكل ما يقبل ياكل، الجهال تجي تعرف جهال يضربونه يصعدون على ظهره ما يأذي له طفل، يتحمل الثقل اللي على ظهره ويجرونه من رقبته ويلعبون فيه، ما يحاكي الاطفال.